السلام عليكم حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى هاد الفيديو يلقاكم على خير وبخير. اليوم غادي نشارك معكم روتيني الرمضاني كيفاش كندوز نهاري. المهم غادي نشارك معكم الشهيوات ديالي اللي وجدت هاد النهار. اليوم وجدت البطبوط معمر. المهم غادي نشارك معكم العجينه اللي استعملت. درت فيها 2 جبانيات ديال الفرص ونص جبانيه ديال الفينو، شويه ديال الملحه ومعلقة ونص صغار ديال الخميرة الفورية. المهم هنايا راه مكنديرش أنا السكر كاع نهائيًا في لا بطبوط لا خبز. المهم غادي نجمع العجين ديالي بالما دافي. المهم العجينة متكونش قاصحة، خلّو شوية مرخوفة، راه ما دلكتها ما والو، غير جمعتها. جمعتها صافي، ما دلكتهاش وخليتها ارتاحت مزيان. خليتها ارتاحت شي ساعتين تقريبا، خليتها في المول ديالها. ومن بعد رجعت باش نقرصها. والله إلا البنات جا العجين، جا البطبوط محلول مهوي، ما فيهش ما فيهش البابة نهائيًا. صافي شوفوا القوام ديالها، ما قاصحاش وما مرخوفش بزاف، دهنتها بالزيت بهاد الطريقة. صافي ونغطيها ببلاصتيك ونغطيها بزيف. صافي وغادي نخلي العجين ديالي ترتاح. خليتها تقريبا كما قلت لكم ساعتين. هنايا غادي نوجد الحريرة المغربية المطيشة معروفة. المهم ما شاركتهاش معكم هاد العام، وقلت علاش لا ما نشاركهاش معاكم. هنايا درت 4 المطيشات، زدت عليها نص بصلة، نضيف القزبر ومعدنوس، جبانية ديال القزبر ومعدنوس، نص جبانية ديال الكرافس. غندير هنايا عظيمات باش تطلق ليا البنة في الحريرة. هنا مشاعلة البوطة، شوية ديال الملحة، شوية ديال الخرقوم، سكينجبير، شوية ديال التحميرة. هنا البنات ضفت السمن. المهم السمن غندير شوية في الأول وشوية في الآخر باش تبقى ليا البنة ديال السمن. هنايا درت شوية ديال الحمص. صافي هنايا البنات غادي نخليها تشحر. ما ضفتش الزيت حتى تشحر ليا الحريرة ديالي مزيان. هنا جيت باش نكرس البطبوط، ما خليتو من بعد ما ارتاح كيما قلت لكم ساعتين. شكلتو كوريات في البلاصة وبديت كنقرص فيه بهاد الطريقة بالملك. كنديرو رقيق بزاف باش ما كتبقاش ما كتجينيش فيه البابة بحال اللي غادي ندير العيش. كنسرحو بالمدلك بهاد الطريقة. من بعد ما كنسرح العجين ديالي كامل الكمية اللي عندي، كنغطيه مزيان وكنخليه واحد ربع ساعة وكندير المقلة تسخن مزيان. من بعد كنبدا نطيب في البطبوط ديالي. غنستمر بهاد الطريقة حتى نكمل الكمية اللي عندي. إلا لاحظتوا القوام ديال العجين راه رقيقة وخفيفة. هنا البنات راني نسيت العدس ونسيت شوية البزار وعاد رجعت. من بعد ما سديت على الكوكوط ديالي واحد 5 دقايق رجعت باش ندير العدس وشوية ديال البزار. صافي ورجعت سديت على الكوكوط ديالي. وهنايا المقلة هادي راه كتسخن مزيان، سخنات مزيان. بعد بديت كندير فيه العجين، كنرمي البطبوط ديالي بهاد الطريقة كيف ما قلت لكم. من بعد ما خليته يرتاح ربع ساعة في الحال بارد كنخليه يرتاح ربع ساعة، ولكن مثلا في الجو إلا كان سخون ما كنخليش يرتاح، اون فوا كنقرصو صافي كندير المقلة تسخن وكنبدا نطيب. هنا كيبدا من بعد كنبدا نقلبو مباشرة. من بعد ما كندير البطبوط ديالي كامل في المقلة كنبدا نقلب. صافي كنبقى نقلب فيه. هذيك الحرارة ديال البوطة هي اللي كتساعدو أنه يجي محلول من الداخل وكيجي بحال العيش، ما كتجيش فيه كاع العجين، كيجي خفيف.
هانتوما غادي تلاحظوا في المقلة كيفاش كيتحل البطبوط. صافي كنبقى نقلب فيه بهاد الطريقة حتى كيطيب. عرفتو البنات هذا اللي كيجيني بحال العيش، ما سبحان الله العظيم ما كنخليش يتحمر بزاف، حيت ديجا هو صافي كتكون كيكون خفيف بزاف. صافي كنستمر بهاد الطريقة حتى كنكمل الكمية اللي عندي. الا عجبكم فيديو ما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم، شي بصمة زوينة من اجل الاستمرارية والعطاء اكثر. ومرحبا بكم والف مرحبا في قناتي وقناتكم مطبخ احلام الحسن. المهم البنات، هاد العجين يمكن تستعملوها البيتزا، يمكن تستعملوها البطبوط، راه كتجي كثر من رائعة، راه ما كتحشمش بكم نهائيا. كيف كتشوفوا البطبوط كيفاش كيجي محلول وزوين ما فيش كاع البابة، كيجي كثر من رائع. كيف ما قلت لكم يمكن تستعملوه حتى البيتزا، راه ما كتحشمش بكم وكتجي زوينة وخفيفة. المهم غنشارك معكم حتى الحشوة كتجي اقتصادية وزوينة ولذيذة. هنايا الحريرة غادي نحاول ندورها. هنايا درت تقريبا واحد 2 معالق ديال حتى 3 معالق ديال الشعرية. المهم البنات انا كنشارك معكم الطريقة ديالي ديال الحريرة، كنتمنى نال اعجابكم. هنايا درت دقيق. هانتو البنات بالنسبة للمبتدئين يمكن ديروا كاس ديال الدقيق مع 2 كيسان ديال الماء، شدو تخلطوه مزيان وتصفيوه. من بعد كديروا تدريجيا تكبوا في الدقيق ديالكم تدريجيا بشويه بشويه حتى كتشوفوا القوام ديال الحريره ديالكم اللي بغيتو خفيفه كتضيفوا بشويه بشويه. بغيتوها ثقيله كتبقاو ديروا وتحركوا بالمهل حتى كتوصلوا للقوام اللي بغيتو. المهم انا حيت عارفه القياس اللي بغيت، راه كنقسم الخليط على 2 مرات صافي، وكنبقى مره كنحرك حتى كيطيب ليا الدقيق ديالي، وكتولي ديك الكشكوشه اللي كتكون في الحريره لون واحد مع لون الحريره، كتولي حمراء ما كتبقاش بيضاء. صافي ديك الساعه كنعرف راه الحريره ديالي طابت. انا كندورها على بوطه من مجهده بزاف يعني زايده باش كطبخ مزيان كطيب مزيان. كيف ما لاحظتوا كنبقى نحرك فيها تدريجيا بشويه بشويه، مره نحركها حتى كطيب. هنايا خديت مطيشه ديال الحك، خلطتها مع شويه ديال الماء وكنضيفها في الاخير، وكنضيف حتى شويه ديال السمن باش كتجي الحريره ديالي منسمه بالسمن ولذيذه وزوينه. المهم البنات الا وصلتوا حتى لهنا ما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم، شي بصمه زوينه، لايك، جيم، بارطاج مع الاصدقاء والعائله من اجل الاستمراريه والعطاء اكثر. هنايا حسن غادي شويه هاد الفخيضات كيجيو كتر من رائعين، كيجيو زوينين. المهم انا عندي مرقدين صافي في الوقت اللي غيكون هو كيشوي هاد الفخيضات انا راه غادي وجدت هنايا الحشوه فيها الطون، فيها الزيتون اللي كيكون فيه الهريسه بشرمن، شويه ديال البصله، مطيشه والخس. شوفوا البنات البطبوط ديالي كيفاش كيجي خفيف وزوين. غير جربوها البنات ما غاديش يخيبكم. كيف ما كيقولوا هنايا غادي ندهن بالجبن. شوفوا البنات كيفاش كيجي البطبوط خفيف وزوين. يا سلام مع هذيك التعميره، يا سلام كيجي اكثر من رائع، كيجي ساندويش لذيذ. هنايا درت دانون مسوس مع الهريسه، هذه كريمه يعني معتمده عندي في الساندويشات. اللي بغى يديرها يدير، اللي ما بغاش يمكن يدير غير مايونيز وكيتشوب بلا مطارد
ويحركهم مزيان حتى يندمجوا مع بعضياتهم، وشويه ديال الهريسه. هنا خديت الثوم حتى هو درتو، من بعد غادي نضيف الزيتون مقطع المشرمل، شويه ديال البصله. بالنسبه للناس اللي كيعجبوهم السندويشات يجربوا هاد الحشوه، راه كتجي اكثر من رائعه، ويمكن تخليوها تبات وراه ما كيوقع ليها والو، كتجي لذيذه وزوينه. المهم يمكن تستعملوا حتى الوليدات الصغار يدوهم معاهم المدرسه. انا ضفت البصله اللي مقطعها صغيره مطيشه، صافي غادي نضيف الخس وديك الكريمه يعني باش الساندويتش ديالكم ما كيجيش ناشف. كندير هذيك الكريمه ديال دانون بالسوس والهريسه بالنسبه للناس اللي كيبغيو الحار. صافي كنضيف شويه ديال الخس. شوفوا البنات الساندويتش كيفاش كيجي خفيف وزوين ولذيذ، يا سلام. غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نكمل الكميه اللي عندي. المهم البنات يمكن تستعملوا في بلاصه جبن تستعملوا حتى الفرماج مثلثات، حتى هو كيجي لذيذ وزوين بالنسبه للناس اللي متوفرش عندهم الجبن. وجربوا البنات هاد الساندويتش والله الا كيجي اكثر من رائع وكيجي لذيذ وزوين. غادي نضيف هنايا الثوم. المهم البنات اللي بغاو حشوات وحدين اخرين غنخلي لكم فيديوهات بالبطبوط معمر بحشوات مختلفه، غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. غير ما تبخلوش عليا بشي بصمه زوينه وشي تعليق محفز من اجل الاستمراريه والعطاء اكثر. ومرحبا بكم، الف مرحبا في قناتي وقناتكم مطبخ احلام الحسن، قناه اللي خاصه بالروتين والطبخ والحلويات، وان شاء الله في المستقبل غيولي فيها حتى الخياطه ان شاء الله. المهم هنايا ضفت البصله وضفت كذلك ديك الكريمه اللي كتجي اكثر من رائعه ديال دانون مسوس والهريسه. وغادي نضيف حتى الزيتون، زيتون مشرمل اللي فيه الهريسه. كيف ما قلت لكم البنات غادي نخلي لكم فيديوهات خاصه بالبطبوط معمر ساندويشات همبرجر، حتى هو غنخليه لكم في صندوق الوصف. اللي بغى يعني شي حاجه معمره بحشوات مختلفه غنخليها لكم في صندوق الوصف. هنا في الاخير ضفت مطيشه وضفت الخس، وغنعاود نضيف ديك الكريمه العجيبه اللي كتجي اكثر من رائعه، كتجي لذيذه وزوينه. صافي كيف ما قلت لكم استمرت بنفس الكيفيه حتى كملت الكميه اللي عندي، وهذا هو الفطور ديالي. كنتمنى ينال اعجابكم، وبسلامة عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه. كانت معكم اختكم احلام من قناه مطبخ احلام الحسن. مع السلامه.